j'espère que vous allez bien. Alors on se retrouve dans une nouvelle vidéo. Faites la vidéo هذه غادي نبارطاجي معكم la vie نتاعي. Elle a deux produits. Alors le premier produit c'est un gel nettoyant et le deuxième produit c'est un masque. Alors c'est deux marques différentes et c'est هاد لي دو مارك كيعجبوني بزاف وكنرتاح في برودوي نتاعهم حيتاش عندهم دي برودوي لي زوينين و اشاك فوا فاش غادي نلقى لوكازيون غادي نبريزونطي لكم ان برودوي من لا غام نتاعهم. قبل ما غادي نبريزونطي لكم لي برودوي غادي نهضروا فيت في لا لامبورطونس اي لو رول نتاع لي ماسك اي نتاع لي جيل نيتوايون. الوغ قبل ما تفكري انك ديري الميك اب ولا تشري ان فون دو تان ان باراجو ايتترا خاصك تفكري انه خاصو ضروري يكون عندك ان جيل نيتوايون. سي تو نا با لي مويان داشتي ان جيل نيتوايون صابونه الي سوفيزونت اي سينون مع لو سافون باش غتغسلي وجهك. صابون جو دي صابون يعني صابون كيف ما كانوا غيكون تا صابونه نتاع المنجل جو سي با واش هذيك المهم صابون تاع المنجل حتى هو الي بيان الي تري بيان. سينون كاينين دي صابون تاع دوف كاينين دي صابون تاع اوريفلام المهم يا بلوزيور صابون. هذه اول حاجه هذا لو بروميير بوين. ثاني حاجه سي تو نا با لي مويان بور اشتي واحد لو ماسك ولا داك الساعه ما بقالكش ولا اي حاجه tu peux le faire à la maison. خاصك غير تعرفي لي زانغريديون باش مخدومين داك لو ماسك اي تشوفي واش عندك اون الرجي نتاع داك الشيء و خاصك تعرفي لو تيب نتاع لابو نتاعك وعاد تحطي داكشي في وجهك. يعني ماشي كنجيو كنبقاو غير كنحطو في وجهنا بوغ دير انا حقا كنعتني براسي اور كو نون كتخرجي على راسك ماشي كتعتني براسك ولا ماشي نتا كتعتني براسك حيتاش نتايا ما عارفش لو تيب نتاع لابو نتاعك اي ما عارفش شنو خاص لابو نتاعك. الوغ بعدا اول حاجه علاش ضروري تغسلوا وجهكم حيتاش واخا تكون نتايا دري وما كديرش المكياج راه فاش كتخرج ديك لا بوليوشن لا بوليوشن اللي كاينه في الزنقه وداك الشيء اللي كيخلي انه يخرجوا لك دي امبيرفيكسيون في طون فيزاج كيخرجوا لك الحبوب كيخرجوا لك بليزيور شوز اللي ما زوينينش سي با جولي افوار و سي با بو افوار. الوغ جو ديزي خاصكم ضروري تعتنيو بالبشره نتاعكم بحال اللي كتاكلوا اي تو حتى البشره ديالكم حتى هي خاصها تغطى من دي تروك كي سون بينيفيك بور ال باش تكون خاليه من الحبوب من لي بوان نوار تكون إلومينيز ايتترا. يعني بليزيور شوز اللي يبينوها لكم زوينه فاش كتكونوا كتبانوا عيانين في فوتر فيزاج كتبانوا فحال لي مرض واخا كتكونوا نتوما اوف زعما ما فيكم والو من الناس فاش كيشوفوكم كيقولوا يا مسكينه مالها مريضه مالها دايره بحال هكاك وجنتو. يعني فو ميو تعتنيو براسكم وتعتنيو بالبشره نتاعكم. ابار سا يا با غير لا بوليوشن لي بانسو نتاعكم اللي كتخليوهم باغ اكزومبل عامرين بالماكياج كتخليوهم في لا شامبر نتاعكم محطوطين فوق البيرو ولا شي حاجه وداك لي بكتيريا داكشي اللي كيتحط فوقهم وكتجيو كديروهم في وجهكم هما اللي كينوضوا لكم الحبوب. بليزيور جون كيباتوا بالماكياج سي نورمال ان لا غتليه غادي يخرجوا لهم هكا نتاع لي بوطون حيتاش ما كتخليوش البشره ديالكم انها ترتاح. انا بعدا جو فو كونساي بعدا مره بعدا في السيمانه تخليو وجهكم بلا ماكياج. باغ اكزومبل الا كنتو خدامين لو ويكاند نهار الحد نهار الحد انا جو سي تري بيان كو ناس كيخرجوا السبت نهار الحد كيبغيو يرتاحوا. نهار الحد الا بغيتو ترتاحوا جلسوا في الدار بلا ماكياج بلا ما بلا والو يعني خليو فوتر بو ترتاح. الوغ ابار سا كنغسلوا وجهنا دو فوا بار جور. يعني في الصباح فاش كنفيقوا وفي الليل فاش كنعسوا ضروري خاصنا نغسلوا وجهنا. Pour les masques, alors un masque au moins une fois par semaine. Un gommage تا هو au moins une fois par semaine الا ما قديتوش مره في 15 جور باش هكا بشرتكم تغدا وتكون زوينه. الوغ دابا هضرنا فيت في لهادشي حيت سي با نوتر سوجي. غادي نوريكم دغيا لي برودوي باش ما تكونش اون فيديو اللي طويله بزاف. الوغ لو بروميير برودوي هو هذا بيوري. الوغ
غادي نزيد نقربوا لكم بيوغي وشاربون. الوغ سي بيان دوماج حيت هذا لو برودوي الناس ما كيعرفوهش بزاف، وماشي ما كيعرفوهش بزاف مي كنلاحظ انهم كيستعملوه في لي بيي اوروبيان اكثر من هنايا في المغرب. اور كو هذا il est très بيان. الوغ هاد لا غام ولا هاد لا مارك زوينه بزاف. اصلا بعد هاد لو برودوي هو احسن واحد في لا مارك ديالهم كامله. سي un produit c'est un produit pour les peaux normales à grasse, pour tous les types de peau. Pour الناس اللي عندهم لا peau mixte صراحه الله باش ما نكذبش عليكم فاش كتابليكيوه الا كانت عندكم شي زون ناشفه بزاف باغ اكزامبل هنايا باغ اكزامبل الناس اللي كتكون عندهم لا بوميكس جينيرالمون كيكون عندهم زيت هنايا في لا زون تي اوكي، يعني هنايا كيكون عندهم شويه ناشف. الوغ في البلاصه اللي عندكم شويه ناشفه هو فاش كتابليكيوه كيزيد ينشف لكم، يعني فوزافي بوزوان دون كريم هيدراتونط. اصلا فاش كتابليكيو ان جيل الا كانت بشرتكم ناشفه خاصكم ان جيل، الا كانت ديجا بشرتكم زيته راه هو بعدا كيشرب لكم داك الزيت اللي عندكم داك ليكسي دو سيبوم. او لا لا بزاف فيه الماء وقصو فوجي سي با غاف. الوغ هو كيحيد لكم داك ليكسي دو سيبوم اللي عندكم في وجهكم، كينقص لكم شويه من لي بوين نوار، ما كيحيدهم لكمش كاملين. كيف ما قلت في لا فيديو الاولى ان لو سول برودوي ولا لا سول كريم اللي جربتها حد الان اللي كتحيد اون فوا بور توت لي بوين نوار هي نوريفا. نعاود نخليها لكم غير هنايا، ولكن في لا فيديو لا بروميير فيديو راه شرحت لكم كاع لو بروسيسوس ولا كاع لي برودوي اللي كنستعمل. الوغ هذا بيوغي وشاربون قلت لكم زوين بزاف. هو صراحه سي با بو افوار ولكن سي با غراف، يعني فاش كتابليكيه داكشي كتحس بطابو زوينه وكتمورا ما كتستعملو. الوغ كدير ان بو في يديك كتبقى تو فروت ان بو حتى كترجع اون موس اي انsuite tu l'appliques كتخليه واحد 3 مينوت بحال هكاك و tu rinces. الوغ سي تو pour هاد البرودوي. سي قلت لكم خلاص il est à base du charbon et le charbon كنعرفو مزيان بلي c'est un produit qui est naturel et qui est bénéfique pour notre peau. Le masque اللي غادي نبريزونطيه في هاد لا فيديو ولا لي غنبريزونطي لكم دو ماسك، ولكن هاد لي دو ماسك مالوغوزمون غيكونوا pour la peau grasse، ولكن هاد لا غام راه فيها حتى pour les peaux هذا اللي ناشفين pour les peaux mixtes et وانتم غاديين. الوغ هما هادو. الوغ سي اوريفلام سي دي برودوي نتاع اوريفلام. الوغ هما هاد لي ماسك. الوغ هاد لي ماسك ils ne sont pas chers du tout. داكشي باش كيعجبوني حيتاش ماشي شير اي اون ميم طون زوينين بزاف. الوغ هذا سي ا باز دو لارجيل اي لارجيل اون سي تري بيان كيل اي très bénéfique pour notre peau. خلاص لارجيل vous pouvez زعما الا ما بغيتوش تشريو هاد لي برودوي لارجيل خلاص كتشريوه من لا فارماسي. دابا ندير لكم اون فيديو سبيسيال نتاع لي برودوي ناتوريل اي غادي نشرح لكم لو بروسيسوس كديروا كتخلطوه مع باغ اكزومبل مع الماء ورد. سينون خليت ندير لكم لا فيديو باش نعطيكم كاع لي تروك اللي تقدروا تخلطوهم مع واحد لو ماسك اللي زوين بزاف. الوغ قلت لكم خلاص هذا il est à base de l'argile et l'argile on sait très bien qu'il est bénéfique pour notre peau et هذا c'est à base نتاع le concombre. Alors et le concombre ça هو il est très bénéfique pour notre peau, c'est de la vitamine E je pense que c'est. Oui mais je suis pas trop dans ce délire. Alors هنايا ما كتجيش فينا فيتامين سي ولكن الا كنتو باغيين تشريوهم باش تعرفوا شنو غيناسب لابو نتاعكم راه في لو سيت نتاعهم كيكونوا كاتبين هاد لو ماسك بور لابو هاد. الا مشيتو عند شي واحد باش تشريو بحال هادشي جو فو كونساي انكم
شنو كاين في الظهر نتاع لو برودوي ولا في الوجه نتاعو باش كومسا تعرفوا لي كاركتيرستيك نتاع هاد لو برودوي. الوغ قلت لكم هذا كديروه واحد 10 minutes votre visage ou ensuite vous rincez. Alors c'est tout pour هذا فيديو. انا ما بغيتهاش تكون طويله بزاف، بغيت نوريكم دو برودوي اللي تقدروا تستعملوهم واللي en même temps رخاصين et c'est pas cher du tout. بيوغيرا جو بونس داير 5 اورو يعني 50 درهم عندنا ولا 55 درهم، جو سي با بالضبط بشحال داير هنايا في المغرب، ولكن إلي جوست جينيال. اي هادو خلاص راكم عارفين اوريفلام سافاري كل شهر بشحال كيديروهم، ولكن ما كيتعداوش 19 درهم 21 درهم بحال هكا جو بونس. سينو انا هادو كنت شريتهم جو بونس ب 9 دراهم ولا 10 دراهم الا بقيت عاقل لونيتي. ايوا صافي سي تو بور هذا الفيديو. جيسبر انها تكون عجباتكم، مبغيتش نديرها لكم طويله بزاف. Si c'est le cas, n'hésitez pas à me laisser des jolis commentaires. Si vous avez n'importe quelle question, خليوها لي en commentaire باش كنصا نقدر نجاوبكم ونجاوبكم على كاع التساؤلات اللي عندكم. Sinon, vous pouvez me suivre sur les réseaux sociaux, comme Instagram par exemple, c'est là où je suis le plus actif. Et bisous, je vous aime tous.